السلام عليكم اخوان، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ معكم عبد الهادي ميري. اليوم غادي نشوفو فهاد لا فيديو غنشوفو ليوتيليزاسيون ديال الملتيمتر. كما كنعرفو ان الملتيمتر هي واحد لوتي دو ميزور بيان اباراي دو ميزور الكتريك اللي كنقدروا نعبروا بها مثلا لا طونسيون، l'intensité, la résistance et le contrôle des éléments électriques, par exemple les diodes. دونك هاد الملتيمتر هادي فيها بزاف ديال لي فونكسيون. دونك اول فونكسيون غنشوفو فونكسيون ديال الفولتمتر. دونك هاد لا بلاتفورم ديال اليكتيد كتسمح لنا باش نديرو دي سيميلاسيون اي دي كونترول. دونك غادي نمشيو للفولتمتر نشوفو لي باز ديالو، واحد الكور اللي هو بازيك على الفولتمتر. démarrer le module, cliquez là démarrer le module. Donc, في la première partie, في هاد la partie الأولى شنو كنلقاو واحد l'introduction على multimètre. Le multimètre est un instrument permettant de mesurer les composants et les circuits électriques. Donc هي واحد l'instrument، واحد الآلة، واحد الأداة اللي كنقدروا نديرو بها لي ميزور للمركبات والدارات الكهربائية، يعني les composants et les circuits électriques. Les unités les plus courantes peuvent être mesurées avec un multimètre 100. يعني شنو هما الوحدات اللي كيقدروا يتعابروا، يعني شنو هما الحوايج او الوحدات اللي كنقدروا نعبروا بهذا الملتيمتر. دونك عندنا 3 غروندور الكتريك. عندنا لا طونسيون كونتيني و التيرناتيف، يعني كنقدروا نعبروا لا طونسيون كونتيني او لا التيرناتيف، الوحده ديالو هي فولت. l'intensité de courant continu alternatif en ampères، نقدروا نعبروا l'intensité ديال التيار الكهربائي، الوحده ديالو هي l'Ampère. نقدروا نعبروا la résistance en ohm. دونك عندنا واحد petite question هنا. cliquez sur ces composants. دونك ملتيمتر كتكون بواحد مجموعه ديال لي كومبوزون خاصنا نتعرفوا عليهم. sélecteur de tension continue DC ou alternatif. دونك هنا في الملتيمتر عندنا واحد البوطون، عندنا واحد البوطون اللي هو سيليكتور ما بين لا طونسيون كونتيني et la tension alternative DC و AC، يعني direct courant او لا alternative courant، يعني واش courant alternatif او لا courant direct continu. دونك هادي courant continu و هادي courant alternatif. دونك هنا كاين واحد البوطونه في الملتيمتر اللي خاصنا نتعرفوا عليها. دونك خاصني نمشي نكليكي على هاد سيليكتور دو طونسيون. هنا كنشوفوا في الملتيمتر فيها بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال لي كومبوزون. هذا هو السيليكتور، هو هذا غادي نكليكي عليه، يعني كيعزل لينا ما بين كورون التيرناتيف اولا الكورون كونتيني. يعني الملتيمتر فين بغيت نخدم فيها، واش غنخدم فيها في كورون التيرناتيف اولا كورون كونتيني. دونك هو هذا صحيح. طلع هادي شوي. عندنا كوميتاتور روتاتيف، واحد كوميتاتور اولا انتريبتور روتاتيف، هو هذا كيدور، كليكي عليه. عندنا بورن دو ماس، واحد لا بورن ديال لا ماس كاينه هنا، وحده من هاد الجوج. دونك هي هادي اللي بالكحل سميتها كوم. عندنا بورن دو كونيكسيون بور ميزيري لانتونسيتي دو كورون، عندنا واحد لا بورن ديال الكورون. عندنا هادي اولا هادي، فين هما اللي بقاو، هادي ولا هادي؟ هاهي ديال الكورون مكتوبه فوقها ا، يعني امبير، كليكي عليها بحال هكا. عندنا بورن دو كونيكسيون بور ميزيري لا طونسيون et ou de la résistance، يعني كنعبروا بها لا طونسيون و لا ريزيستانس. هو هذا راه في اوم. مزيان. عندنا لي ريبونس
sont corrects. Dozo la question suivante. هنا قالك régler le multimètre afin de pouvoir mesurer la tension d'une batterie de 12 volts. قالك خاصك تريقل هذيك الملتيمتر باش تبر لا طونسيون ديال واحد الباتري عندو 12 فولت. Cliquez sur la sonde rouge puis sur la borne V, puis ajustez le commutateur rotatif et choisissez le type de tension. يعني خاصنا نعزلو اش من بورن ونعزلو التيب ديال لا طونسيون. دونك انا بغيت نعبر باتري عنده 12 فولت. شنو غندير؟ اول حاجه غادي نجي غنشوف هنا الباتري عنده كورون كونتيني، يعني عنده كورون كونتيني، كورون ديريكت، يعني غنمشي لهادي. هادي فين كاينه؟ كاينه في التيرناتيف، خاصني نرجعها في الديريكت. غنجي ندير لها هنا اول حاجه مزيان. باش نبر لا طونسيون خاصني لا ماس، البورن ديال لا ماس، وخاصني لا بون ديال لا طونسيون. البون ديال لا طونسيون ما كاينش مراكب، دونك غادي نحيد هذا ونجي نركبو هنا مزيان. عاود دابا ركب. شنو باقي؟ باقي نشعل الملتيمتر ونمشي للشال ديال الفولتاج. الفولتاج ديال الكورون، الفولتاج ديال الباتري شحال كيوصل؟ كيوصل 12 فولت ياك. دونك هنا خاصني نجي نديرها في 20. 20 هي الاقرب قيمه ل 12 فولت مزيان. دونك غادي نشوف واش قاديت هاد الملتيمتر مزيان ولا لا، واش درت ليها الريغلاج ولا لا. اول حاجه عزلت هنا كورون ديريكت اولا كورون كونتيني، ودرت هنا عزلت لي بورن، درت هذا في لا طونسيون هذا لا ماس، وهنا عزلت 20 فولت. هنا كاين لاشال ديال الفولتاج، ها هي في لاشال ديال الفولتاج، وهذا لاشال ديال لا ريزيستانس، وهذا لاشال ديال لامبيراج اللي هو 10 امبير، وهادي لا بارتي ديال الكونترول ديال الكونتينيتي اولا فيها لا بارتي سونور مزيان. دونك هنا جيت من الفولتاج درت 20 فولت نكونترولي. اوكي، دونك لا ريبونس اي كوريكت. نمشيو لا دوزيام بارتي في هاد الدرس هذا. دونك هنا هما عطاونا واحد السيركوي الكتريك mesure avec un voltmètre. حنا توجور باقيين في الفولتمتر، كنعبرو غير لا طونسيون في هاد لا بارتي هادي. عندنا mesure avec voltmètre. Un voltmètre sert à mesurer la différence de tension, différence de potentiel, فرق الجهد، يعني كيعبر لنا فرق الجهد entre deux points de mesure. Si vous souhaitez mesurer la différence de tension traversant la lampe R1, connectez les sondes de mesure au point 12 et 19. يعني لا بغينا نعبرو لا طونسيون ديال هاديك البوله اللي سميتها R1 اللي هي هادي في الشيما، هي هادي R1، خاصني نبرونشي الفولتمتر في 12 في 19 في 12 وفي 19. Si vous souhaitez mesurer la tension au point 12, connectez la sonde rouge au point 12 et la sonde noire à la borne négative de la batterie. Point 26. Donc إلا بغينا نعبرو عندك لا طونسيون إلكتريك في هاد لو بوان اللي هو 12، غادي نبرونشي لا بورن روج في 12 وفي النوار غنبرونشي في 26 اللي هو لا ماس. مزيان. Pour mesurer la tension traversant tout composant, vous pouvez placer les sondes de mesure sur n'importe quel point. Vous ne pouvez pas provoquer de court-circuit avec un voltmètre car celui-ci a une résistance interne élevée. En d'autres termes, le courant circulant dans un voltmètre est très faible. Donc le courant اللي كتسيركيلي في الفولتمتر هي très faible. واخا غنديرو هنا دابا عاطينا دابا في لا كيسيون لا بروميير كيسيون mesurer la tension au bord de la batterie. خاصنا نعبرو لا طونسيون في لي بون ديال لا باتري. دونك غادي نمشيو لديك لا بون ديال 26 و هنا كاملين كيبانو ليا هنا لا ماس، يعني هنا 25 24 23 22 21 20 19 26 هنا ما كتبانش ليا في الشيما. دونك غادي ناسيي باش نعبر ما بين لي بون ديال لا باتري، يعني ما بين اخر بوين هنا والبوين اللي قبل الكونتاكت. دونك غادي نجي هنا نشوف الملتيمتر، هيا كاينه هنا كورون كونتيني،
ياك هنا ديجا مبرونشي هذا في الفولتاج، وهنا عندنا هذا في لاماس. دونك غادي نجي ندير هذا هنا، يعني هادو كيبانو لي هادو كاملين لاماس، هادو اللي كاينين لتحت كاع كاملين لاماس. غادي نبرونشي مثلا هنا، نجي نبرونشي مثلا هنا في 19 كاع، نبرونشي في 19 وهذا غادي نبرونشي هنا قبل الانتريبتور نشعل. دونك انا شعلت ملتيمتر تعطني 12 فولت. دونك انا نحيد نعاود نرجع، انا برونشيت في لاماس، هاهي هنا 0 فولت تقريبا، غنعاود نبرونشي، هاهي كتعطيني 12 فولت. غنكونترولي لا كيسيون واش صحيحه ولا لا. دونك كوريكت. دونك انا برونشيت لاماس في هاد لي بوين ديال لاماس ديال لي لومب، وبرونشيت هاد لابور اللي هو بوزيتيف، هاد الاحمر قبل الانتريبتور. هذا هو الانتريبتور دو كوموند. مزيان، نمشيو لا كيسيون سويفونت. mesurer la tension au borne de R1. دونك بغينا نعبرو لا طونسيون. نعاود نحيد هادشي، نحيدو هذا تا هو من لاماس. لا بورن ما بين لي بورن ديال R1، دونك هادو هما لي بورن ديال R1، كاين 12 وكاين 19. لاماس باقي راكب ليا لاماس هنا، راه باقي مركب انا لاماس في 19، ما كيبانش هنا في ليماج ما كيبانش، ولكن باقي مركب انا لاماس في 19. غنجي نعاود نركب الحمار. فين غادي نركب هاد لابور اللي هو غوج؟ غنركبو هنا في 12. نجي نركبو هنا، غادي نجي نميزيغ لا طونسيون اونتر لي بورن دو R1. هاد لا لامب اللي سميتها R1. دونك هاد ديالنا لا فالور اي 0. دونك انا كنعبر لا طونسيون لا فالور اي 0. دونك غنشوف واش هاد البرونشمون اللي درت هو النيت، ندير كونترول كوريكت. دونك لا طونسيون اي 0 فولت. دونك عندي البرونشمون صحيح. دونك لا طونسيون هي 0 فولت. علاش؟ حيت الانتريبتور هنا باقي مسدود. دونك هما فهاد الدرس هذا كيشوفوا غير واش كنعرفو نبرونشيو الملتيمتر او لا، وباش حنا نعرفو نتعلمو كيفاش نبرونشيو الملتيمتر فواحد لو سيركوي اللي هو الكتريك. مزيان، شوفوا لا كيسيون سويفونت. La question suivante قالك mesurer la tension traversant l'interrupteur à travers les points 2 et 3. Ouvrez et fermez l'interrupteur. Examinez ce qui se passe sur le multimètre. مزيان. Donc خاصني نبرونشي دابا الفولتمètre في الانتررupteur. نجي نبرونشي الفولتمètre في الانتررupteur. بلاتي نحيد بدا فولتمètre. خصني نمشي نحيد لاماس مكيبغيش يتحيد. هو كيتحيد دابا حيت مكيبانش في الشيما. دونك غادي نرجع دابا نعبر هادوك لي دو بوين ديال الانتررupteur. غادي نجي نحط هذا هنا ونحط هذا هنا. مزيان، دابا الانتررupteur محلول. قالك ouvrez et fermez l'interrupteur. examinez ce qui se passe sur le multimètre. ونشوف شنو كيوقع في الملتيمتر. ياك غادي نشعل الملتيمتر، نديرها في 12 فولت، نديرها في هنا في 20 فولت، 20 فولت ونعبر. دونك هنا كتوقع ليا 0 فولت. ملي كنعاود نبرونشي 12 فولت، كنحيد 0 فولت، كنعاود نبرونشي 12 فولت. مزيان، دابا الانتررupteur محلول، البولات طافين. غنشعل دابا البولات، يعني غنسد الانتررupteur. غنسديت الانتررupteur، البولات شعلو. شنو وقع هنا؟ ولات عندي 0 فولت. غادي نحل الملتيمتر، غادي نحل سميتو الانتررupteur، غادي نحل الانتررupteur. مزيان، غادي نسد، كتولي لنا 12 فولت ملي كنحل الانتررupteur، وملي كنسدو كتولي 0 فولت. دابا ملي كنحل الانتررupteur كيولي عندي هذا بليس وهذا لا ماس ديال لا باتري، يعني كنقدر نعبر 12 فولت. ولكن ملي كنسد راه كيولي عندي نفس لا طونسيون هنا في هاد لي بوين هادو، ما كيبقاش عندي بوزيتيف و نيجاتيف، لا بون بوزيتيف ولا بون نيجاتيف، كيولي عندي بحال بجوجهم بوزيتيف. سو كي في هنا ما كنقدرش نعبر. دونك غادي نشوف هاد العمليه درت واش صحيحه ولا لا. كوريكت. دونك
هاد التيست اللي درت هذا دابا كوريكت. نمشيو لا كيسيون سويفونت. لا كيسيون سويفونت شنو كتقول؟ pourquoi la différence de tension est-elle de 0 volt lorsque l'interrupteur se ferme؟ علاش لا طونسيون 0 فولت هي كتساوي 0 فولت ملي الانتربتور كيتسد؟ car la tension au point 2 est alors égale à 0. واش la tension في le point رقم جوج كيساوي 0 car aucun courant ne circule à travers l'interrupteur. واش ما كايناش حتى شي courant électrique شي تيار كهربائي اللي كيسيركيلي à travers l'interrupteur car la tension est la même au point 2 et 3. واش حيت la tension هو نفسه في le point 2 et 3. كما كنعرفوا شنو هو لا طونسيون؟ هو فرق الجهد ما بين نقطتين. سي لا ديفيرونس دو بوتونسيال انتر دو بوين دي سيركوي الكتريك. ياك هما كاتبين لك ديجا هو هذا لا ديفيرونس دو طونسيون ترافيرسون هو لا ديفيرونس دو بوتونسيال، هو واحد فرق الجهد. دونك خاص يكون عندي واحد فرق الجهد ما بين دو بوين، جوج ديال النقاط. الا كان عندي نفس الجهد في جوج ديال النقاط غتولي عندي زيرو. دونك هنا علاش عندي زيرو؟ حيت عندي لا ميم طونسيون، لا ميم فالور دو طونسيون في لو بوين 2 et 3. دونك غادي نكليكي هنا وندير كونترول. دونك عندي كوريكت، عندنا نفس لا طونسيون. مزيان، غنمشيو لا كيسيون سويفونت. mesurer la tension au borne R1. دونك خاصنا نعبرو لا طونسيون في لي بون ديال R1. غادي نجي هنا نمشي نشعل الملتيمتر بعدا نديرها في 20 فولت ونمشي نعبر في لي بون ديال R1. دونك لي بون ديال R1 هما هادو. غادي نجي نحط هذا ها هو هنا، غادي نحطو هنا في 19 في لاماس، وغنجي نحط هذا في بليس. لا طونسيون شحال؟ 11.93. غنجي نكتبها هنا عندنا contrôle, c'est exact. Donc, la réponse est correcte. J'ai la question suivante. J'ai la question numéro 7. La question numéro 7. Mesurer la tension au borne R6. Finir R6. هي هذه. غنعبرو لا طونسيون ديالها. نعبرو لا طونسيون في لي بون ديالها، يعني في 17 وفي 24. نجي نحط لاماس هنا في 24 ونجيب هنا لابون اللي هو بوزيتيف في 17. نشعل الملتيمتر. دونك عندي 11.93. سي اوكي. غادي نجي هنا كيسيون نيميرو 8. Ce cours est maintenant terminé. Vous pouvez revenir à la page précédente dès que vous êtes prêt. Revenir en arrière. رجعوا la page. دونك سالينا الدرس ديال الفولتمتر. غندوزو دابا نشوفو لامبير متر. نشوفو لامبير متر. نمشيو هنا اوتي. نمشيو لامبير متر. غنبداو دابا الدرس ديال لامبير متر. شفنا الفولت متر كيفاش كنعبرو لا طونسيون. دابا غنشوفو لامبير متر كيفاش نعبرو لامبيراج، يعني لانتونسيتي دي كورون الكتريك. نبداو الدرس نديرو ديماري لو موديل. مزيان، هاهي الملتيمتر. غنجيو افيك ان امبيرمتر. vous pouvez mesurer le courant dans un circuit. يعني بالاستعمال ديال لامبيرمتر نقدروا نعبروا الكورون في واحد الدارة كهربائية. un ampèremètre doit toujours être connecté en série au circuit de la charge. يعني هاد لامبيرمتر l'option ديال لامبيرمتر خاصها تكون برونشي en série في le circuit électrique. En utilisant le multimètre ci-contre, vous pouvez mesurer un courant. يعني نقدروا نعبروا واحد الكورون électrique. مزيان. Régler le multimètre pour voir mesurer le courant continu. دونك غادي نريغل دابا الملتيمتر باش نقدر نعبر الكورون اللي هي كونتيني. اول حاجه غادي نجي نشوف هاد السيليكتور ديال لو تيب دو كورون. عندي كورون كونتيني دونك خاصني ندير الجهه اخرى بحال هكا ياك. هنا عندي لابور اللي هي بوزيتيف
ما خاصنيش تكون راكبه هنا، ما خاصهاش تكون راكبه هنا في بلاصه لا طونسيون لا ريزيستانس، خاصها تكون راكبه هنا. دابا نكليكي عليها ونجي نكليكي على هنا باش نبدلها مزيان. دابا نقدر نعبر لومبيراج، وغادي نجي هادي ندي هنا ليشيل ديال لومبيراج باش نقدر نعبر لومبيراج. دونك غادي نفيريفي في لا كيسيون واش ريغلت الملتيمتر كوم يلفو ولا لا، واش درت لها الريغلاج كوم يلفو ولا لا. كوريكت مزيان. غنجي هنا نمشي لا دوزيام كيسيون. دونك فهاد لا كيسيون numéro 2 قالك cliquez sur le multimètre qui peut être utilisé pour mesurer le courant traversant la lampe. دونك خاصني نكليكي على الملتيمتر اللي نقدر نستعملها باش نعبر لانتونسيتي. دونك لامبيرمتر كيفاش خاصو يكون برونشي؟ خاصو يكون برونشي اون سيري. دونك لامبيرمتر خاصو يكون برونشي اون سيري على التوالي. دونك هادي برونشي على التوالي وهادي على التوازي، هادي اون باراليل وهادي اون سيري. دونك فين غنستعمل هادي؟ غنكليكي على هادي، كليكيت عليها. دونك لا ريبونس اي كوريكت. ملتيمتر في لوبسيون ديال لامبير متر خاصها تكون برونشيه اون سيري. ندوز لا كيسيون او لا بارتي سويفونت في الكور ديال لامبير متر. كليكي عليها بحال هكا مزيان. هنا غيعطينا واحد الشيما فيه بزاف ديال لي كومبوزون، نحطو بحال هكا مزيان. Vous pouvez provoquer un court-circuit avec un ampèremètre parce que celui-ci est doté d'une résistance interne très faible. Vous pouvez mesurer le courant en plaçant l'appareil dans le circuit à la place d'un fusible. Voilà. Donc عندنا بزاف ديال لي كومبوزون. عندي feu de stationnement gauche، هادو كاملين دي لامب، feu de stationnement droite، feu arrière gauche، feu arrière droite، éclairage de tableau de bord، éclairage de tableau de bord، éclairage de tableau etc. مزيان. Donc on a gagné mesurer, fla de la question, donc mesurer le courant à travers d'un feu de stationnement. Donc خاصني نعبر دابا داك l'ampérage ديال الكورون اللي كدوز في le feu de stationnement. Vous pouvez déconnecter les fusibles dans le schéma en cliquant sur les fusibles avec le clic gauche et la souris de la souris. Le courant traversant un feu de stationnement est. Donc خاصني نعبر دابا الكورون ديال هذاك التيار الكهربائي اللي كيدوز في هاد لي فو دو ستاسيون. لي فو دو ستاسيون فين هما R1 R2. دونك عندي R1 R2 هما لي فو دو ستاسيون. بغيت نعبر لامبيراج. دونك لامبيراج ملتيمتر خاص تكون برونشي اون سيري، يعني الكورون الكتريك بحال غيدخل للملتيمتر ويعاود يخرج منها ويمشي للبوله. دونك فين غادي نقدر نعبر في لو بوين ديال الفيزيبل. غنحيد انا الفيزيبل، انا حيدت الفيزيبل ياك. غنجيب الملتيمتر غادي نسيليكسيوني هنا نديرها في كورون ديريكت. غنجي هنا في ليشيل في هاد كوميتاتور روتاتيف غنديه هنا لامبيراج باش نعبر لامبيراج. غنجي هنا في لابون اللي هو روج غادي نمشي نديه هنا لابون ديال لامبيراج باش نعبرو لامبيراج. كليك عليه مزيان. دابا مزيان. غادي نجي هنا غادي نركب هذا هنا، ونجي هنا ونركب هاد الغوج في الجهه الاخرى بحال ما كنا. دونك راه ولا الالكتريسيتي او بيان لو كورون الكتريك راه بحال جاي هنا وداخل الملتيمتر وعاود خارج مشى لهاد لا لامب. دونك اون سيري. دونك لامبيراج شحال تقريبا؟ واش 0 فولت؟ هذا سؤال يعني كيسيون بيج، او لا 1 امبير او لا 12 فولت او 3 امبير. دونك لامبيراج الوحده ديالو هي الامبير ياك، هي الامبير. لانتونسيتي الوحده ديالها هي الامبير. ولا فالور هنا اللي كاينه في ملتيمتر شحال تقريبا 3 امبير، يعني 2.93 3 امبير. دونك ها هي لا ريبونس 3 امبير. ندير كونترول اوكي. دونك لا ريبونس اي كوريكت. نمشيو لا كيسيون سويفونت. عندنا mesurer le courant traversant les feux arrière. Le courant est donc عندنا le feu arrière. Le feu arrière عندنا مثلا R3. نمشيو ل R3 نديرو لها نفس العملية. غادي نحيدو الفيزيبل، كليكو على الفيزيبل كيتحيد الفيزيبل، وغادي نجي هنا ونركب هذا هنا. دابا حتى الفيزيبل هو اللي غادي ل R3 و R4.
عندهم فيزيبل واحد. دونك لامبيراج او لا فالور سي 4 امبير، هي 4 امبير. فين هي 4 امبير؟ هي هادي. كليكي على هنا، كونترول كوريكت، مزيان. نمشيو لا كيسيون سويفونت. Mesurer le courant traversant l'éclairage du tableau de bord. Quelle est la valeur de ce courant à des chiffres décimales après la virgule؟ مزيان، غنديرو واحد الرقم من بعد فاصلة، يعني خاصنا نكتبو لومبيراج اكزاكت. فين هادشي؟ في ليكليراج ديال الطابلو دو بور. غنمشيو ليكليراج ديال الطابلو دو بور اللي عندنا الار 5 والار 6 والار 7. ليكليراج دو طابلو دو بور هاد البولات ديالو ار 5 ار 6 ار 7. فين هما هي هادو ار 5 ار 6 ار 7 مشروكين كاملين وعندهم فيزيبل واحد. دونك لنفس العملية غادي نحلو الفيزيبل، نحيدو الفيزيبل، غادي نجيو هنا نديرو لي نبرونشيو ملتيمتر. مزيان، غادي نجيو هنا عندنا شحال؟ 1.5. 1.5. دونك لومبيراج هو 1.5. نديرو كونترول كوريكت، مزيان. نمشيو لا كيسيون سويفونت. Essayez de mesurer le courant total. Pour cela, connectez le multimètre entre les points 2 et 3. باش نعبرو الكورون اللي هو توتال خاصنا نبرونشيو ملتيمتر ما بين النقط 2 و 3. فين هو 2 و 3 هما هاد. غادي نجي هنا، غادي نبرونشي هنا، وغادي نبرونشي هنا. هاد لي دو بوين هما اللي كاينين حدا، اللي كاينين في الانتيريبتور. خا نعاود برونشيها. دونك هما غيشوفو غير البرونشمون كيفاش داير. كونترول دونك كوريكت. دونك عندي البرونشمون كوريكت. مبغيتش نشوفو لا فالور دابا، بغا نشوفو غير البرونشمون واش كنعرفو نبرونشي ولا لا. دونك لو كورون est supérieur à 10 ampères. دونك الكورون اللي دايز هنا كتر من 10 امبير. et donc le fusible fond. Vous pouvez remplacer le fusible en cliquant dessus. Cependant, commencez par débrancher les sons de mesure. ياك دونك عندي هاد الكورون اللي كاين هنا اكثر من 10 امبير، داكشي اش ما كطلعش ليا هنا، حيت هنا الماكسيموم ديال هاد الملتيمتر هو 10 امبير، داكشي اش ما كتعطينيش فالور. ولكن البرونشمون كوريكت، هما كيقولوا لك غير كيفاش تبرونشي ملتيمتر. نمشيو لا كيسيون سويفونت. Quel est le courant total circulant dans le circuit؟ يعني شحال الكورون توتال اللي كتسيركيلي في السيركوي. pour cela pour le calculer additionnez les courants mesurés précédemment. يعني خاصني نشوف لي كورون اللي عبرت ديجا، يعني عبرت 1.5 وعبرت 3 عبرت 1.5 وعبرت 3 وشنو عبرنا عاوتاني. ما غاديش تعطيني ميزان حيت هاد لا كيسيون خاصني نجمع فيها ديجا داكشي اللي كان. دونك كان عندي هنا 1.5، كان عندي هنا 3 وقيلة 3 و4. دونك عندي كان معقلتش على لي فالور بالضبط، حيت كنعبر 4 8 و3 شحال 4 8 و3 هي 11 12. غالبا غتكون هي هادي 11 ونص، حيت المجموع ديال لامبيراج هو هذا. جمعنا قبيله هادوك لي ميزور اللي كنا عبرنا قبيله، جمعناهم عطاتنا 11 ونص امبير. دونك غير تبقى عاقل على لي فالور. دونك هادوك لي فالور اللي لقيتي في الاول بقى كاتبهم، حتى انا ما انتبهتش ليهم في الدرس هذا، يلاه انا داخل معاه اول مره. واخا غادي نمشيو دابا لا كيسيون سويفونت. دونك عندنا لا فالور ديال لامبيراج توتال هي 11.5 امبير. دونك هاد لا فالور اكثر من 10 امبير. هذاك الشيء علاش ملي برونشينا ملتيمتر هنا في 2 وفي 3 ما عطاتناش لا فالور. واخا نمشيو لا كيسيون سويفونت. كيسيون نيميرو 6. Ce cours est maintenant terminé. Vous pouvez revenir à la page précédente. دونك سالا هاد الدرس هذا. دونك درنا ديال الفولتمتر ودرنا ديال لامبيرمتر. دونك في الدرس القادم غنديرو ديال الريزيستانس ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه في هاد لا فيديو.
السلام عليكم.